عارفاك بلي راكي حزينة وكتحسي براسك بوحدك في هاد الدنيا وضيقه بيك، ولكن راه الحزن راه احساس طبيعي بزاف، كل واحد فينا كيدوز منه في حياته. مشكل ما كاينش في الحزن، مشكل كاين فينا حنا ما كنعرفوش كنتعاملوا معاه، كيفاش نقدو راسنا باش ما نغرقوش فيه. انا غنقول لك خطوات بساطة غادي ديريهم وغتعلمي كيفاش تخلصي من الحزن ديالك وتغلبي عليه. اول حاجة، عطي راسك حق انك تحسي بالحزن، عيشي، بكي، غوتي، خبطي، ديري اي حاجة تقدر تخلي داك الحزن يخرج، خليه يخرج، ماشي تكتميه في القلب ديالك. ماشي بالضروري ديما تباني قوية، ماشي بالضرورة ديما تباني بانك ما كتاثريش، انت كتبقاي انسان وماشي عيب تبكي. بالعكس، راه ملي كنتقبلوا المشاعر ديالنا وكنبكيو كنقول انا مقلقة دابا، انا ضيقه بيا الدنيا، انا حزينة، انا كنحس براسي بوحدي. هذه هي اول خطوة باش غتبداي تداوي راسك، حيت اعترفتي بالحزن ديالك لراسك وما كتمتيش عندك في قلبك. ثاني حاجة، ما تبقيش معزولة ديما بوحدك. صحيح بعض المرات كنبغيو نبقاو بوحديتنا، كنبغيو نجلسو غير مع راسنا وما يبرزطنا حتى شي حد، ولكن ملي كتسد على راسك بزاف فوق من القياس، كيف كنقولوا اذا الشيء زاد على حده انقلب على ضده. الجلسة بوحدك فنه كتحمق، كتخليك تاملي في راسك وتكتشفي راسك، ولكن ما تفوتش واحد les limites، حيت هنا فاش كتكوني حزينة وساده على راسك هذاك الحزن كيزيد يكبر، كيتغدى من دوك الافكار السلبية ديالك ومن داك العزلة ديالك، وكيولي تقل ما هو ثقيل على قلبك. لهذا خرجي، تحدثي مع شي حد عزيز عليك كتحسي بيه كيفهمك، هضري معاه، خرجي داكشي اللي في قلبك. وكاع الا ما بغيتيش تهضري على داك المشكل، خرجي معاه، جلسي في قهوة وشربي ديك القهوة ديالك واستمتعي بيها، وحاولي ما تفكريش في داكشي اللي مقلقك. هادشي كيقدر انه يخفف عليك داك الحزن اللي كتحسي بيه. ثالث حاجة، عبري على اللي في خاطرك، كتبيه الا ما كنتيش قادرة تقوليه. ماشي بالضرورة تقولي لشخص معين، حيت كنقولوا بعض الاسرار ما تقدريش تقوليهم لاي واحد، تقدري تمشي عند مختص او معالج، ولكن الا ما قدرتيش غير ديري مراية قدامك وهضري معاها. هذاك الشخص اللي في ديك المراية راه هو انتي، وراه هو اللي غادي يحس بيك، حيت حتى شي حد في الدنيا ما غادي يحس بيك اكثر منه. هو اللي تعاودي ليه وتفسري ليه وتحاولي تبسطي ليه الامور، غادي ترتاحي. والا ما قدرتيش كذلك تهضري، سمعي واحد الموسيقى اللي تقدر تهدنك، تخليك غير تاملي في الحياة، تفرحك، تبدل لك غير ال mood ديالك. ولا ديري شي حاجة كتبغيها، خرجي ديري sport، جري، تمشاي، طيبي شي حاجة كتعجبك. المهم ديري شي حاجة، ما تبقيش غير جالسة. والى غلبوك دموعك خرجيهم، ما تسديش عليهم، خليهم يخرجوا. راه هذا عبارة عن تعبير كيخفف الحمولة اللي هزه في قلبك، اما الكتمان كيزيد غير جرح على اللي في داخلك. رابع حاجة، ما تنسيش تهلاي ليا في راسك، ديري des crèmes، سيري للصالون، صوبي شعرك، بدلي style ديالك، بدلي اللبس ديالك. حتى هذه حاجة مزيانه كتعطيك واحد الحاجة اللي كتخليك فرحانة في الحياة ملي كتشوفي راسك زوينة. اما ملي كتكوني مشنتفه ولا دايرة واحد السيف رابطه ديك الغباشه ووجهك زرق، كتزيدي تكتئبي اكثر. كاين الا تكاديتي وتصاوبتي ولبستي وزيتي عينك في المراية شفتي راسك زوينة كتحمقي، ماشي اصلا راكي زوينة كتحمقي، غير خاصك تشوفي راسك غتقولي عاد انا فرحانة، غتحسي بالفرحه. حاجة اخرى، حاولي تنعسي مزيان. غتقولي ليا كيغلبوني الافكار ديالي وما كيخليونيش نعس، حيت حتى النوم في بعض الاحيان كيخفف من الشعور بالالم. خامس حاجة، تمشاي. وحبذا انك تقدري تتمشاي في شي فوقيته كترتاحي فيها، حيت اللي كاين اللي كيبغي كيتمشى بالليل. انا من النوع اللي كنبغي نتمشى بالليل، وكاين اللي من النوع اللي كيبغي يتمشى في الصباح بكري. اختاري الوقيته اللي كتعجبك انك تمشي فيها، خرجي تمشي مسافة طويلة، وفاش انت غاده في ديك الطريق وانت كتاملي في الحياة، شوفي داكشي زوين، نساي عليا الخير، فكري غير في الزوين وتفائلي بالخير. راه من تفائل بالخير لقاه، تفائل بالخير كيلقاه، اللي تفائل بالشر كيلقاه. تمشاي وشوفي الطبيعة، دوزي على بلايص زوينين، المهم شي بلاصة اللي غتخليك تحسي بالراحة، حيت المشي في الهواء الطلق كيبدل المزاج ديالك. واخيرا ديما ديري في بالك راه المشاكل والحزن والكآبة راه غير غيمة في السما، وكتمشي كتغطي الشمس واحد شوية، ولكن ما كتعمرش السما كاملة، والايام كدوز والجرح كيتشافى والفرحه كترجع. وكيف كيقول واحد المثال، قد ما طال الليل غادي يطلع الشمس. قولي راسك كلام زوين، حيت انتي زوينة وتستاهلي اي حاجة زوينة في هذه الحياة، وحافظي على الامل في الحياة، راه بدون امل ما كايناش العيشة. وكوني متاكدة ان اللي كان قلبك زوين وانتي الداخل ديالك زوين وبصح مظلومة في هذه الحياة، راه العود غيجيك من عند الله كبير بزاف، وغينورك وغادي يوصلك داكشي كامل اللي كتمناي، فقط مسالة وقت. ما تضيقيش، راه رحمه سيدي ربي كبيرة بزاف. كانت معكم سامية، الى عجبك المحتوى ما تنساش تخلي لي commentaire يشجعني، او like او partager مع اي واحد كتشوفه حزين في هذه الوقيته. السلام عليكم.